هاي فيلا بمحمد بن زايد، فيلا تجارية. هون في مظلات، هون فيها حوش كبير، مطلوبة لمركز طبي. هاي هون الباركنات الخارجية في المنطقة. هون مدخل الفيلا، في هون مدخل الصالة الكبيرة المجلس، هون مدخل الفيلا. بسم الله. هذه الفيلا هي، هذه ديكوراتها. في هون غرفة، في هون هيك مجلس، في هون الحمام. في هون غرفة ماستر. في هون الصالة، في هون غرفة الغسيل، في هون كمان غرفة للخادمة. هون المطبخ طلع برا. هون الصالة. هون كمان غرفة. هذا الديكور، هذه هي. الطابق الأول. في هون الصالة هيك. هون غرفة ماستر، خزان بالحائط. في هون كمان غرفة ماستر. خزان بالحائط. في مطبخ تحضيري. في هون حمام خاص بالصالة. في هون كمان غرفتين ماستر. هاي غرفة ماستر. في هون كمان غرفة ماستر.